اكتيفي معنا المايكات صامد. السلام عليكم الوليدات. اشرف اكتيفي معنا المايك. الا ما قدرتيش تقول لي نكتبوا آه. في الشات. فين هما الوليدات الاخرين مازال ما جاوش؟ مازال كاين اشرف. اش عملتي؟ دابا دوك الفيديوهات اللي لحت لكم امبارح في الكو شفتوهم ديال الكريسيد الاول والثاني ديال الانجليزي. شفتهم هادو اللي كاينين مراد قبل هاد سميتو ياك. هما بداو كيدخلوا مزيان مزيان. سي بون. ياك شفتوهم دونك بلا ما نعاودو من الاول. لا لا صافي. ولا الا بغيت دير شي بتيت انتروداكسيون ماشي مشكل. على حسابهم هما واش نعاودو ضروري الكور من الاول ضروري ولا شفتو دوك لي دو فيديو اللي حطيت نكملو نيشان. اش بان لكم؟ شنو بان لكم؟ حيت لك المايكات ملي تبدا تهضر عاد هضر. دابا واش نكمل جاوبوني واش نكمل الكور ولا نبدا من الاول ولا نعطي نعطي شي بيتي ريزومي في الاول. شنو جاوبوني اكتبوا لنا في الشات. حطيت لكم عافاكم التفشار ديال الكليسيد داكشي الكود ديال الكليسيد اللي شفتو فيه داكشي. حطيت لكم داك التفشار ديال الكليسيد اللي كتبين فيه الكور باش نمشيو اون باراليل. هما فيه باس. Glycide c'est une molécule organique composée de carbone, hydrogène et d'oxygène. Il se définit comme un aldéhyde. هذا بالنسبة للأوز يقدر يكون aldéhyde donc عنده واحد fonction aldose ou bien cétone عنده واحد fonction cétose. En présence d'une fonction carbonyle, ces deux liaisons O اللي فيهم بجوج. Alors هادشي بلا ما نهضرو عليه. Les origines endogènes et exogènes بلا ما نهضرو عليه داكشي مشروع. Alors نمشيو للكلاسيفيكاسيون. بالنسبة للكلاسيفيكاسيون دي غليسيد عندنا لي غليسيد سامبل اللي هما لي اوز et les glycides complexes هما لي اوزيد. Les glycides simples OZ constitués d'un OZ فيهم OZ واحد يكون و les glycides complexes au moins constitués de deux OZ بحال l'amide constitué de plusieurs OZ. Alors بالنسبة لي glycides simples هما لي OZ عندنا جوج عندنا لي aldose et لي cétose. بالنسبة لي glycides complexes عندنا اللي هما لي اوزيد عندنا جوج ديال التيب هما لي اوروزيد اي ايتيروزيد. بالنسبة لي اوروزيد عندنا اللي فيهم اوليغوزيد اي بوليوزيد. هادشي ما كيهمناش اللي كيهمنا هما اوروزيد اي ايتيروزيد. قلنا لي اوز هما لونيتي ستركتورال لا بروميير اونيتي ديال لو سكر هما نون هيدروليزابل. Alors la distinction entre les os va donc porter sur le nombre d'atomes et la nature de la fonction carbonyle. Ou aldéhyde ou bien cétone et la position des alcools, position des fonctions alcool et la position de l'OH. Ou D, on a un D11 ou la L11. في النومنكلاتور بالنسبة إلا كان عندنا aldéhyde كنحطو aldo. إلا كان النومبر دو كربون اللي فيه مثلا 3 نحطو تخي بلس كنعجوتيو هاد لو اوز في الاخر دونك نسميو الدو تريوز. وإلا كان سيتوز إلا كان سيتون عنده لا فونكسيون سيتوز دونك باردون إلا كان سيتوز عنده لا فونكسيون سيتون و كان فيه نومبر دو كاربون هو 4 غنسميو تيترا.
de os. Donc, cytotétrose. هذه بالنسبة للنومنكلاتور. هنا عندنا selon la fonction carbonique إما يكون عندنا aldéhyde سي دوبليزون او اش هذه هي لا فونكسيون aldéhyde ولا تكون عندنا فونكسيون سيتون اللي على هذا الشكل سي دوبليزون او ار ار. كنعرفوا ان لو بلو بوتي اوز اللي عندنا هو اللي فيه لي 3 اتوم دو كربون. بالنسبة إلا كانت عنده لا فونكسيون aldéhyde غادي نسميو glycéraldéhyde، وإلا بالنسبة لي سيتون غنسميوه ديهيدروكسياسيتون. Donc, le plus petit os اللي عندنا هو مكون من 3 ديال لي اتوم دو كربون. بالنسبة قلنا لي ريبريزونطاسيون عندنا هادو سواء نديرو لي ريبريزونطاسيون باليومان ولا اون ريبريزونطاسيون ولا تكون عندو اون ريبريزونطاسيون دو فيشير اللي هي هادي، ولا واحد لا ريبريزونطاسيون دو غيشتاين هادي اللي تنديروها بزاف. باش هنا عندنا هذا ستان غليسيرالديد عندو لا فونكسيون aldéhyde. هاد لو او اش هذا تنرمزو ليه بحال لو تري par tiré ou bien tri horizontal. إلا كان هذا على اليمين دونك عندنا هادوك لو غروبمون او اش على اليمين. الوغ إلا كان عندنا هاد لو غروبمون او اش على اليمين غنسميو glycéraldéhyde. Glycéraldéhyde. La numérotation des carbones constituant l'ose commence à base de carbone terminal porteur de la fonction aldéhyde aldose au celui le plus proche de la fonction cytose. ماشي هنا كيفاش نصاوب لا نيميروطاسيون ديال هاد لي كاربون. دونك تنبداو من هذا كي بورت لا فونكسيون aldéhyde بالنسبه للغليسيرالديد غنعطيو واحد، هاد الكربون هاد الكربون الثاني نعطيو جوج، الكربون الثالث غنعطيو 3. الوغ هنا نهضرو على لا ايزوميري دي اوز. هادشي غتلقاو مشروح في لا فيديو الثاني دونك بلا ما نزيدو نتعطلو فيه. هذا نبين لكم بعجالة أن عندنا هاد الكربون هذا سي ان كربون اسيمتريك. علاش؟ car il porte 4 radicaux différents هما هادو R1 différent de R2 différent de R3 différent de R4. وهادي حتى هي مهمة. بالنسبة عندنا la première différence entre les oses de même nombre de carbone هو أن بالنسبة لي aldose عندهم هذيك لا فونكسيون aldéhyde في لو كربون نيميرو 1، وبالنسبة لي سيتوز عندهم هذيك لا فونكسيون سيتون في الكربون نيميرو 2. إلا مشينا هنا غادي نلقاو هذا ستان غليسيرالديد ستان aldose جاي من لي aldéhyde. دونك ستان aldose عندو هاد لا فونكسيون هادي aldéhyde في الكربون نيميرو 1. بالنسبة لهذا ديهيدروكسياسيتون جاي من لي سيتون دونك عندو لا فونكسيون جاي من لي سيتوز عندو لا فونكسيون سيتون في الكربون نيميرو 2. هذا واحد وهادي جوج هادي 3. دونك عندو هنا هاد لا فونكسيون ديال لا ديفيرونس لا ماجور ديفيرونس اونتر هاد لي دو اوز هو انه هاد الغليسيرالديد عندو هاد لا فونكسيون aldéhyde في الكربون نيميرو 1 et le déhydroxyacétone عنده la fonction carbonyle c'est doubliaison O في الكربون نيميرو 2. alors هنا غادي نهضروا على énantiomer. بعجالة شنو هو énantiomer؟ énantiomer هو ملي يكون عندنا واحد لي موليكول راهم كيغال. علاش كيغال؟ car il possède واحد le carbone asymétrique où leurs images par rapport à un miroir blanc ne sont pas superposables بحال la main gauche ou la main droite. إلا حطينا وحدة فوق وحدة ما غيجيوش superposables، ولكن راه وحدة image de l'autre par rapport واحد الميروار بلون. alors هادو هما اللي تنسميهم énantiomer ولا ايزومير اوبتيك. هادشي شفتو عند خالد ماشي مشكل نعاودو. بالنسبة للدياستيريو ايزومير هو العكس ديال l'énantiomer. Ce sont des molécules qui ont le même enchaînement d'atomes mais qui ne sont ni superposables ou ماشي superposables ou ماشي image l'une de l'autre dans un miroir. donc هما ماشي énantiomer. هادو هما اللي دياستيريو ايزومير.
Il diffère généralement par la configuration des juges des atomes de carbone. إلا كاين لا ديفيرونس ما بيناتهم ما بين مثلا جوج ديال لي موليكول غير par la configuration d'un seul atome de carbone, donc غادي نسميهم des épimères. Lorsque les deux diastéréoisomères ne diffèrent entre eux que par la configuration d'un seul atome de carbone, donc نسميوهم des épimères. هذه هي الشيمه اللي كانت حطات في ليكزامان ديال 2018 2019 فاش بقى كيقول عطاوني عطا هاد لي فورم قال لك هنا فين هما لي ايزومير دو فونكسيون فين هما لي ايبيمير فين هما لي دياستيريو ايزومير فين هما لي انونتيومير. الوغ هادو راهم ايزومير دو فونكسيون علاش حيت لا فونكسيون تبدلات هذا سي ان سيتوز هذا سي ان سيتوز وهذا سي ان الدوز حيت عنده فونكسيون الدييد وهذا عنده فونكسيون سيتون. Alors, بالنسبة للديغليكوز والديغلاكتوز ce sont des épimères هما des épimères ولكن فينا كربون. إلا حسبنا هذا واحد جوج ثلاثة أربعة دونك هما des épimères في الكربون نيميرو 4. علاش؟ حيت كيختلفوا جوست في لا كونفيغوراسيون ديال الكربون نيميرو 4. بالنسبة للديغلاكتوز في الكربون نيميرو 4 عنده لا فونكسيون هيدروكسيل او اش هذه على اليسار بينما الجليكوز عنده هاد لا فونكسيون او اش على اليمين دونك سو سون دي ايبيمير اون كربون نيميرو 4. بالنسبه لهادو لي دياستيريوزومير شنو قلنا عليهم ils diffèrent généralement par la configuration de deux atomes bien de deux atomes de carbone asymétriques. donc الكربون الاول هو جوج وهذا الكربون الثاني هو 4 دونك هذا في الديكراكتوز عندنا هاد لو او اش ديال الكربون الثاني على اليمين. بالنسبه للديمانوز عندنا هاد لا فونكسيون هيدروكسيل اللي هي او اش على اليسار. وفي الكربون نيميرو 4 بالنسبه للديمانوز عندنا هاد لا فونكسيون هيدروكسيل على اليمين. بالنسبه للديكراكتوز لا فونكسيون هيدروكسيل في الكربون نيميرو 4 على اليسار. دونك هما سون دي دياستيريوزومير. بالنسبة للديمانوز و المانوز كنشوفو غير من السمية أنه الاختلاف ما بيناتهم هو ما بين دي و ال. دونك فين غادي يختلفو غيكون كلشي بحال إلا لو او اش هداك الاو اش افون لو ديرني كربون اللي غيكون مختلف. دونك نمشيو للديرني كربون هو هذا في الديمانوز وبالنسبة للمانوز هو هذا. دونك غيكون الاختلاف بيناتهم غير في هذا في الهيدروكسيل في المانوز الاخراني على اليسار. بالنسبه او اش في الديمانوز على اليمين. وكاين حتى اختلاف اخر بالنسبه الى خدينا الديكالاكتوز مع الديمانوز غنشوفوا غنلقاو انهم قلنا انهم دياستيريوزومير. بالنسبه الى خدينا الديغليكوز مع ال مانوز هذا هو الاختلاف اللي كنت كنقلب عليه. الى خدينا هذا ديغليكوز مع ال مانوز دونك غنلقاو الاختلاف كاين في واحد اللي هو هذا الكربون نيميرو 3. العكس العكس إلا خدينا هذا الديمانوز نلقاو أنه كاين اختلاف في هذا الكربون نيميرو 3 و نيميرو 2. دونك هذا ديغليكوز مع الديمانوز أوسي راهم دياستيريوزومير مع بيناتهم راهم دياستيريوزومير حيت il diffère par la configuration ديال جوج ديال لي اتوم دو كربون اسيميتريك اللي هما كاين في كربون جوج كربون 3.
Je pense que ما غلطتش. Alors هنا l'éphémérisation هو le passage d'un éphémère à l'autre peut être provoqué par voie chimique ou enzymatique ou l'absence d'éphémérisation enzymatique des galactoses en glycose qui est l'absence il y a l'éphémérisation pour le passage du galactose en glycose هو l'origine ديال واحد لا مالادي اللي تنسميوها لا galactosémie cognitale هي ديال هي ديك لا هي لا مالادي اللي كتجي لي نوريسون ديال لي نوفوني ديال لي بيبي دونك كتكون كتكاركتيريزا باغ لو غرو فوا فوميسمون استر المهم حنا ما كيهمناش كثر ما كيهمنا عندنا البيميريزاسيون شنو نفهموا ان شنو هما مثلا دو موليكول ايبيمير. الوغ هنا بالنسبه لاكتيفيتي اوبتيك دي اوز عندنا ان بولاريمتر اللي هو لا سورس دو لا لوميير مع واحد لو كاربون اسيمتريك هذيك لا لوميير غادي ديفي سوا الى ديفيات vers le sens positif للفوق غادي نسميوها ديكستروجير وإلا ديفيات في السونس نيجاتيف à gauche غادي نسميوها ليفوجير. وبالنسبه لهاد الديغليسيرالديد و الغليسيرالديد في هاد النومونكلاتور هاد دي و ال هادو بورت سور لو او اش avant le dernier carbone. هذا هو لو dernier carbone هاد او اش اللي قبل منه الا كان او اش على اليمين دونك سي ان ديغليسيرالديد ولا كان او اش على اليسار بحال في هاد لو كا هذا سي ان الغليسيرالديد. بالنسبه واحد المعلومه مهمه بالنسبه للديهيدروكسي اسيتون اللي هو لو اوز لو بلو سامبل ديال السيتوز ما عندوش ان كربون اسيمتريك. نمشيو دابا لافيلياسيون دي زالدوز هي اللي غنخدمو مزيان اللي غنحاولو نركزو عليها. الله يخليك. شنو واش كاينه شي كيسيون؟ إلا كانت شي كيسيون اكتيفي المايك وهضري. ديكستروجير ولا ليفوجير؟ آخر حاجة قلتيها ليفوجير وديكستروجير عافاك. ومال شنو قلنا على الديكستروجير؟ هو لا كاباسيتي دو ديفياسيون دو لا لوميير بولاريزي. إلا كانت في هاد لو سونس اللي هو لو سونس بوزيتيف لو سونس ديال عقارب الساعة لو سونس بوزيتيف اللي كان كيدير لنا ديفياسيون ا دروات على اليمين دونك راه تنسميو ديكستروجير لو بوفوار عنده ان بوفوار دو ديفياسيون ديكستروجير. وهاد ليفوجير هو فيغ لو سونس نيجاتيف موان كي ديفيي لنا لا لوميير ا غوش دونك راه تنسميوه ليفوجير. جو بونس باش كون وصل داكشي صافي مزيان نقدروا نكملوا دابا. اوكي مزيان. بالنسبه لهاد لا سينتيز دو كيليان فيشر شنو جا عطينا لو برينسيپ ديالها هو انه تندوزو من واحد لو اوز عنده ان اتوم دو كربون vers واحد لو اوز عنده n plus 1. Donc, c'est une succession de plusieurs réactions chimiques d'addition. Il consiste à rajouter à la chaîne carbone d'un aldose اللي عنده n carbone كيكون عندنا في الأصل واحد الألدوز عنده n carbone كنزيدو ليه واحد atome de carbone asymétrique porteur d'une fonction كتكون عنده واحد fonction alcool lui permettant de passer à son homologue qui passe l'homologue ديالو اللي عنده n plus 1. Cette synthèse passe par les étapes suivantes. أول حاجة في هاد لا سينتيز هادي معرفتش واش داير معاكم هاد لي زيتاب ولا مشى نيشان نقولوا ليه شنو داير معاكم هاد لي زيتاب ولا مشى نيشان. ما عرفناه. راه عندكم في الكور هادشي بالنسبة لي زيتاب عندكم دي كيكون هاد الديكليسيرالديد وجينيرالمون نقدر نكون داير لكم هاد الديكليسيرالديد مع واحد شنو نعطيكم هنا لاسيد سيانيدريك باش كيغياجي لنا مع لاسيد سيانيدريك وغيدير لك نيشان عطاك جوج الدو تيتروز كان في الاول عندهم اتوم دو كربون
1 2 3 حنا قلنا الكيلياني فيشر تدوز لينا من n vers n plus 1 كان 3 غنمشيو ل 4 1 2 3 4 كتعطينا جوج ديال الالدو تيتروز سيتادير فيه 4 ديال لي زاتوم دو كربون. واش مفهومه هاد لا سينثيز دو كيلياني فيشر؟ هو لو باساج ديال واحد لا موليكول عندها n اتوم دو كربون vers n plus 1 كنزيدو ليها un atome de carbone qui porte une fonction alcool. J'espère يكون مزيان وصل داكشي. هي هادي. هذا هو الاتوم دو كربون اللي كنزيدو كي بورت واحد لا فونكسيون او اش الكول. وهي هادي مثلا هنا عندنا ان ديغليسيرالديد. شنو تيوقع ليه؟ تيعطيك في الاول واحد فيه كيعطيك جوج فيه ثلاثة في الاول فيه 3 ديال لي زاتوم دو كربون من بعد كيعطيك جوج ديال لي موليكول وبين جوج ديال لي اوز فيهم عندهم لا ميم فونكسيون الديد وفيهم 4 ديال لي زاتوم كربون 1 2 3 4 1 2 3 4 هذا حتى هو تيعطيك جوج وغتزاد ليه اتوم دو كربون وهذيك لاتوم دو كربون بغيت نقول لكم فين كتزاد ديك لاتوم دو كربون تتزاد هنا تيبقى هاد الاو اش اللي قبل من الاخر تيبقى في هاد لا بوزيسيون دي على اليمين تنزيدو هنا هذيك لاتوم دو كربون هاد لو راديكال اللي تنزيدو هنا اش سي او اش تنزيدو هنا ما بين الكربون كي بورت لا فونكسيون و لو كربون avant le dernier carbone. J'espère يكون مزيان. عندنا لو نومبر ستيريوزومير دان aldose linéaire à m carbone. كاينه شي كيسيون؟ وي صافي مزيان. Alors le nombre stéréoisomère d'un aldose m carbone est égal à 2 à la puissance n-2. Par exemple, il خدينا الجليكوز. بغيت نقول لكم ركزوا على هاد لي 3 حيت هما اللي غيكونوا في الجهات الجمالين غيبقاو يخدموا في هاد دي غليكوز دي مانوز دي غالاكتوز هادو بالنسبه لي الدوز. عندنا 3 عندنا دي غليكوز دي مانوز دي غالاكتوز. بالنسبه لي سيتوز غنخدموا جوست بالفريكتوز. إلا خدينا مثلا الجليكوز فيه كنعرفوا ان الجليكوز هو C6H12O6 دونك عنده في لاتوم دو كربون عنده 6 دونك غنديروا ليه 2 على بويسونس 6 موان 2 هي 4 2 على بويسونس 4 هي 16 دونك الجليكوز غيعطينا بالفيلياسيون دو كيلياني فيشر غيعطينا 8 ديال الجليكوز 8 دي جليكوز عندهم سيري دي و8 ال جليكوز عندهم سيري ال. J'espère يكون وصل. Alors دابا بالنسبة لي filiation des cétoses. Toute cétose dérive théoriquement d'une hydroxyacétone. هنا لي cétoses عندهم ديالهم ديهيدروكسياسيتون. لي aldoses شنو كان عندهم glycéraldéhyde ديغليسيرالديد. هنا بالنسبة لي cétose عندهم ديهيدروكسياسيتون. Par une ou plusieurs étapes d'insertion d'un carbone asymétrique نفس لا موليكول اللي كان انسيريوها واحد الكربون اسيمتريك كي بورت واحد الفونكسيون او اش. هاد لا فونكسيون او اش هادي دابا كيبقى لنا لو لين دانسيرسيون. الوغ فبالنسبه لو لين دانسيرسيون ديالها تتكون من بعد تحت من لا فونكسيون كربونيل. هاد سي دوبليزون تنانسيريو هنا قبل كنت نانسيريو بالنسبه للجليسيرالديد تنانسيريوها من تحت لا فونكسيون الديد. دابا غادي نانسيريوها بالنسبه للسيتوز تحت من لا فونكسيون كربونيل سي دوبليزون هنا غنانسيريوها تحت منها.
نشوفوا نقراو هاد الرمارك. Il existe une réaction inverse à la réaction de Killian-Fischer qui permet l'obtention d'un OZ N atome de C à partir d'un OZ N plus 1 de carbone dit la de OL. غنشوفوا دابا واحد الاوتر ديغراداسيون من غير ديال هاد لافيلياسيون دو Killian-Fischer. هاد المره ملي غادي ندوزو من N vers N moins 1 تتسمى لا ديغراداسيون دو وول زين بلان. اشنو تدير لنا؟ تعطينا هاد تدير لنا ديمينيسيون dans le nombre d'atomes de carbone. تندوزو من N vers N-1. exemple ديال الجليكوز بهاد لا موليكول ديال H2NOH اللي تيتسمى شنو هاد؟ هذا امين. دونك غادي نسميوها هيدروكسيلامين سولون لا شيميا نسميوها هيدروكسيلامين. دونك هاد لو الدوهيكسوز او بيان هاد الجليكوز ديالنا حيت قلنا ان الجليكوز هو C6H12 دونك فيه 6 ديال ليزاتوم د كربون الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه. دونك سي ان الدوهيكسوز حيت اتاكا بهاد الهيدروكسيلامين غيعطينا هادي موا واحد HCN. هاد HCN هادي هو le cyanure. Oui, je pense que le cyanure هو هذا هو الاسيد سيانيدريك. اسيد سيانيدريك HCN سيانيدريك موا واحد الموليكول ديال HCN الاسيد سيانيدريك غيعطينا ان الدوبنتوز. دونك في الاول كان الدوهيكسوز كان فيه 6 ديال لي زاتوم دو كربون. من بعد غادي ندوزو من N vers N-1 دونك خصنا نلقاو 5. دونك سي ان الدوبنتوز كي بورت 5 ديال لي زاتوم دو كربون 1 2 3 4 5. لوطر اتوم دو كربون مشات لينا مع هاد HCN هاد لاسيد سيانيدريك. جيسبر هاد لا ديغراداسيون هي العكس ديال Killian-Fischer. جيسبر تكون دازت مزيان. دابا نشوفوا لي بروف دو سيكليزاسيون تاع اخر بارتي اللي غنشوفوها في الكور في هاد لا سيونس هي لي بروف دو سيكليزاسيون des OZ. La structure linéaire de Fischer est la représentation la plus utilisée. هي اللي كنستعملوها بزاف. هاد لا ريبريزونطاسيون د فيشر ندويت على هادي. هاد لا ريبريزونطاسيون د فيشر هادي. هاد لا ريبريزونطاسيون د فيشر هي اللي كنستعملوها بزاف. La représentation de Fischer est la représentation la plus utilisée pour comprendre la filiation des OZ et la réactivité de ceux à 4 carbones. La structure, c'est une structure linéaire. La structure linéaire فهي صالحة juste بالنسبة les OZ اللي عندهم atomes de carbone 4 وقل ولتحت. Cependant, néanmoins, c'est-à-dire cependant, ou bien par contre, elle ne peut pas expliquer certaines réactions chimiques des OZ à plus de 4 carbones en solide. بالنسبة لي OZ اللي عندهم أكثر من 4 ديال لي اتوم د كربون ما نقدروش نمثلوهم باغ ان ستركتور لينيير. غادي نشوفوا علاش. Cette ambiguïté a conduit les biochimistes à penser à la structure cyclique qui permet d'expliquer les propriétés des OZ. Les objections à la structure linéaire des OZ, les objections ou bien les problèmes à la structure liés à la structure linéaire des OZ. Il y a plusieurs objections. Bon, la première objection que tu me propriété générale des aldéhydes et des cétones est de se colorer avec la fichine. Qu'est-ce que la fichine? La fichine, c'est un colorant rouge. La fichine a une propriété générale des aldéhydes et des cétones de se colorer. Les aldéhydes ou bien les cétones, نقدروا نشوفوا عليهم coloration إلا حطيناهم en réaction ولزدنا عليهم هذاك الكولورون ديال لا فيشين en donnant un produit كيعطينا واحد لو برودوي اللي عنده الكولور ديالو روج. عنده كولور روج تقدر تمشي حتى للفيول. Or les OZ ne se colorent pas. بالنسبة عندنا des OZ حيت théoriquement شنو خصنا ندير؟ خصنا إلا كانت théoriquement إلا حطينا ان الديد ou bien un cétone مع زدنا عليه هذاك الكولورون ديال لا فيشين
تعطينا واحد الكولوراسيون روج مي اكسبيريمونطالمون ما تعطيناش كولوراسيون ne donne pas coloration هادشي علاش نجيو نقولوا واحد بيتي ريزومي دونك لو غليكوز ماشي الا خدينا حطينا لو غليكوز oui oui ne réagit pas comme un vrai aldéhyde le glycose اللي زدنا عليه هاد الكولورون ديال لافيشي ما غيعطيناش دونك هاد لو غليكوز ne réagit pas comme un vrai aldéhyde هادي غادي تشوفوها في التي بي غادي تاخذوا واحد التيب اي سي غادي عليها هاد لافيشين هادي ما غيعطيش كولوراسيون دونك هاد لو غليكوز ne réagit pas comme un vrai aldéhyde. Deuxième objection, bien deuxième problème, c'est la fonction aldéhyde. La fonction aldéhyde en présence de l'eau, que j'ai la forme. Je TP de la biochimie. TP de la biochimie. بالنسبة للالديد مع هاد la molécule d'eau qui a la forme hydratée d'un aldéhyde اللي هي على هاد الشكل هادي هي la forme hydratée d'un aldéhyde. مبقاوش لي تيبي ولكن إلا حيدات هاد البلان ديال كورونا غادي ترجعو دوزو لي تيبي. ان شاء الله قلنا la fonction aldéhyde en présence de واحد molécule d'eau peut réagir avec deux molécules d'alcool et donne un acétal. Généralement اللي كنعرفوا ان la fonction aldéhyde ملي تنحطوها ولا la fonction aldéhyde hydratée تقدر ترياجي لنا كتقدر انها تفيكسي لنا جوج ديال لي موليكول دالكول باش تعطينا ان اسيتال هاد لو كا ما كنشوفوش بالنسبه للغليكوز mais les oses ne permettent pas la formation d'acétal puisqu'ils réagissent avec seulement une molécule de H2O en donnant le imiacétal. بالنسبه la forme hydratée d'un aldose اللي خدينا الغليكوز كنعطيو جوج ديال لي موليكول دالكول مي هو ما تيقدرش يفيكسيهم بجوج تيقدر يفيكسي غير موليكول وحده ديال الالكول دونك هادشي اللي يعطينا ايمي اسيتال كيعطينا واحد الايمي اسيتال ماشي ان اسيتال سي ايمي اسيتال دونك اوسي نقدروا نقولوا ان لو غليكوز ne réagit pas comme un vrai aldéhyde. بالنسبه لهاد لي دو بروبليم انا حاولت نجمعهم هنا في هاد الشيما انهم الا خدينا لو كربون الا خدينا لو اوز اللي عنده ان سي صدير النومبر داتوم دو كربون كبر من 4 باغ اكزومبل الغليكوز عنده كنعرفوا انه عنده 6 الا خديناه راه عنده لي زاتوم دو كربون 6 كبر من 4 الوغ بالنسبه مع لافيشين تيوريكمون شنو خصنا نشوف تيوريكمون شنو خصنا نلقاو واحد كولوراسيون روج مع لافيشين مي اكسبيريمونطالمون اوكين كولوراسيون متعطيناش لا كولوراسيون بالنسبه للغليكوز هنا بالنسبه لهاد لو اوز خصو يفيكسي لنا جوج ديال لي موليكول دالكول تيوريكمون باش يعطينا اسيتال تيوريكمون خصنا نلقاو اسيتال مي الا جينا درنا ليكسبيريونس اكسبيريمونطالمون تلقاو ايمي اسيتال تيقدر يفيكسي لنا موليكول وحده ديال الالكول. الوغ بالنسبه للاوبجيكسيون ديال لو بروبليم الثالث هو la méta-rotation. Quand je prends un carbone asymétrique, il va dévier la lumière d'un angle alpha. L'alpha augmente selon le nombre d'atomes asymétriques. Le nombre d'atomes asymétriques fait que le os est كبير, donc alpha avec l'angle de déviation qui est كبير. Si je prends le glycose dans un polarimètre, j'obtiens un angle supérieur à l'angle théorique. اللي غنكون كنتسناها انها تكون عندي. Alors, je m'attends à voir une déviation de 4 carbones asymétriques, mais j'obtiens 5 déviations relatives à 5 atomes de carbone asymétriques. Donc, هذه نقدروا نقولوا aussi ان le glucose ne réagit pas comme un vrai aldéhyde. نقدروا نقولوا on dit que le glucose possède 5 atomes de carbone asymétrique et pas 4 atomes de carbone asymétrique
que je ne le vois pas dans la structure linéaire. كنشوف امتى كنشوف هاد لي 5 اتوم دو كربون كنشوفهم جوست في لا ستركتور سيكليك. ان شاء الله غادي نخصصوا ليها سيونس اخرى ديالها، ولا نقدر ان شاء الله نديروها مع 9:30 ولا 9. جيسبر يكون دابا بقات لنا في الوقت 4 دقائق. جيسبر يكون هادشي مفهوم. الا كانت شي كيسيون حاولوا تكتبوها دابا ولا شعلوا المايك ديالكم، خدموا المايك، اكتيفيو المايك وهضروا. كاين شي كيسيون؟ واش كاين شي كيسيون فهادشي اللي درنا دابا؟ نو، عفاكم عبروا على هضروا. واضح صمد واضح. نو سي بون، مزيان تكونوا فهمتوا هذا مزيان. يشجعني نديرو سميتو. غير سير أستاذ متبعين معاك غير سير. دابا لا سيونس راه كملات. واش تبغيو نديرو لو لايف مع 9:30 اليوم ولا مع 10 اللي يناسبكم؟ 10 صافي ديرهم مع 10. كتبوها في لي شات. صافي 10 مزيانة. سي عبد الصمد قال 10 اللي باغي 10 بي ام. فكرتيني في هذاك الرابور اصاحبي. عشرة شكون مازال باغي 10 ونديرو شي اكزرسيس. الا كان شي اكزرسيس فاش فكرة. غادي نشوفو كيفاش نديرو نصاوبو هاد لي سيكل. نشوف واحد لا ستركتور دو هاورت. ما عرفتش واش دار معاكم بروف ولا لا. عافاكم اجيبوا الكور حداكم. الكور حطوه حداكم وخدموا. وبالنسبه هادشي اللي درناه راه عندكم مكتوب في الكور. اصلا هاد الورقه اللي شفتها عندكم من الكور. عاودوا قراو داكشي اللي درنا دابا باش نقدروا نكملوا في لي ستركتور. باش يبقى لنا وغدا ان شاء الله نكونوا كملنا لابارتي ديال ديسيد باش من بعد نديروا هذيك التالي. صافي يلا الله يعاونكم. بون كوراج توسي توتش. الله يسر. شكرا أستاذ. ماشي مشكل.